عالسلامة، شنو أحوالكم يا البنات؟ إن شاء الله كل تكونوا بخير. نرحب كالعادة بالناس الجدد اللي يحضروا معانا، مش من تونس هكا هاو، فما أشقائنا من الجزائر والمغرب اللي هما أكثر البلدان، وفما زادة من تركيا وألمانيا. مرحبا بكم الناس الكل. زادة يفرحني إنكم تشتركوا في القناة للي مازال كان عجبكم المحتوى بالطبيعة، باش هكاكا تكبر وتنتشر أكثر على اليوتيوب. وتوا نكملوا مع الحلقة 12 من رواية خدلج اللي هي من تأليف منال الجلاسي. الكرهبة تجري وهو بجنبي، كل مرة يتلفت لي ثبت فيا، خزرت عينيه وهي تحيط بيا وتروني. الوضع الكل على بعضه ما يعجبش، إني ناوياه وحدنا من جديد، حاجة مانيش متقبلتها. تعدينا فوق دودان والكرهبة تركزت، وانا تهزيت وتحطيت وعيطت عيطة واحدة من اللوجيعة. آي يعطيك سخطة، كان جيت حب لرك ولتني قبل وقتي، الغرز تحل ويهم. ولا فيسع طيح شوية في السرعة وحبس على جنب الطريق وهبط لي يجري باش يتفقدني. لطف عليك اللطف، تراه نشوف. حليت فيه عينيا نحب نتأكد هذيك حد نيتو. نعم نعم، شنحري وانت معمل باش تطل على كرشي؟ هذيك نيتك بعقلك ولا بلاش؟ وخر بعد ما كان مد يديه ولوا شفتو اللوطانية. ملا ولا حط يديه على جنابه وسألني، هاي ملاش عملنا تو؟ تحبش نهزك للطبيب؟ لا تهزني لا نهزك اخاي، خليهم كان تحلوا ولا قعدوا الغرز سوق، خلينا نروحوا وان شاء الله نوصلوا سالمين برك. ضرب الباب خبطه تقول ناقة. تلفتو خدم الكرهبة ومشينا وقعدنا ساكتين، ونامني تاعبة عينيا ولوا يتحلوا ويتسكروا وحدهم، حتى ترخيت وهزني النوم. قداش تعدى من وقت ما نعرفش، أما حليت عيني على إيد على راسي تمشي وتجيب هدوء. بقيت نذكر في روحي ناويين، حتى رجع لي شاهد العقل وتفكرت، وفي ساعة رديت الفعل وبعدت. أحليلي ذراني كنت في حجر وهو يسوق ويدو يمسح بها على راسي. أبك أبك على شادية ورشدي أباض، ظهر لي الشيطان مش حذر برك، طلع قرونه زاد. وش كنت نعمل في حجرك ويديك عندي؟ اضحك وهو يدور في راسه. يهديك ربي يا بنتي، راك رقدت وقعد راسك كل مرة يتيح عندي، وليت رقدتك في حجري. تأففت هالزهر اللي رابطني بيه وملصقني فيه. تلفت وخزرت قدامي. وين وصلنا تو؟ هانا قريب للقروان. انت اش تحس في روحك؟ جرحك لاباس؟ لاباس لاباس عليا ما تخافش، هاني كل قطوسة بسبع ارواح، نطيحة ما ديما نجي واقفة. تهنى. ابا باش تزرق يا خلي دار شرك. يا بنتي ماني طلبت السماح يا اخي باش تقعد تذل فيا عليها كل مرة. خزرت له نتسومم. بابا بالك تسخاير روحك دزيتني ولا جرحتني، راك حاولت وما نجمتش نقولها اصلا، وخليتني نحاول نقتل روحي وقت اللي الروح عزيزه، وزعما ختمتها بكبيره. قال له تذل فيا انت بحال مش كفايق بروحك، اش عملت سيادتك؟ شد فران بالقوي وتك على جنب. اصلا انا نستنى فيها ان نتحدثوا فيه الموضوع، عارف اش عملت. يحكي ويضرب على ال volant. في بالي بروحي غلط وغلطه كبيرة زاده، ومانيش فاهم كيفاش عملتها. عمري ما تجرأت على مرا بالغصب، نادم على الاخر، وطلبت منك برشا مرات السماح، وهاو نعاودها لك يا للا، سامحني مرة أخرى. نوعدك اللي صار ما عادش يتكرر، وباش نكون لك أنا الصديق وأنا الحامي، لو غير تعطيني فرصة برك. عايشك صفي قلبك. قاعدة نسمع فيه نخزر له باهتة في عجب ربي. يا أخي هذا هو نفسه المتعنطز واللي النفخة والدعوة ضرباته. أباي أقرصوني يا أخي بالحق ولا نحلم؟ عملت هكا وقرصته هو، عيط وبدا يتوحوح. شبيك يا أخي هبلت؟ نثبت انت هو ولا واحد آخر؟ سكت يخزر لي في عينيا وهو يثبت، يستنى فيا نتكلم. درت لقدامي نسترد في قوتي باش نعارك وندافع على روحي. سهل باش نغلط ونطلبوا السماح، اما مش اي غلطة تتعدى وكأنه ما صار شيء. انت ذليتني ومرمتني وصمتني بعار ما عنديش فيه حتى ذنب. حبيت تسلبني شرفي، لولا اني ضربت روحي كنت مازلت باش تواصل. ربي قدر هكا ولا راني توا ميتة بالحياة، موسومة بوصمة العار اللي باش تبقى لاصقة فيا طول عمري وما يغسلني منها شيء. سماح عند ربي خاي، نما بيدي شيء. صعيب ننسى وصعيب نتجاوز اللي صار، لكن يلزم نستمر، ولذا هاني قدمت واستمريت، وراهو بفضل كسرك ليا وقوتنا اني نتجاوز ونتغلب المحاين والوجايع. تقول لي نولو اصحاب، نقول لك مستحيل، خاطر سيدنا قال لا يلدغ المرء من جحر مرتين. وخزرت له على جنب نهز فيه ونحط، ونا مؤمنة خوي ومش نبوها ليا باش نحط ايدي في ايدك، هذا باب وسكره هنا عايشك، وماذا بيك ماك عملت اللي في مخك ووصلتني حدك حد المزفت ويكثر خيرك. تنكمل وحدي في الحارث. نخزر العرق في رقبته تنفخ ولا يرف، ووجهه تخسر وحمار، كان نزيدو شوي تو يتخنق ويزراق ونرتاحوا منه هغراب البيت. بلع كلامي اللي ما حبش يتعداله، حل قفال السورية ومن تحت لتحت نخزر للتفاحة تطلع وتهبط، وجبد على خدلج تشوط بامتياز، زيدو مازال يتنفس. كملنا ثنية ساكتين حتى وصلنا للقروان. تلفت لي وقال لي: جيعانة؟ تحب تهبط تفطر؟ لا لا، ما نحبش ماكلة الشوارع، تو نفطر عند عمتي كي نوصل. سكت وكمل الثنية حتى شرفنا على الدوار. كرشي تغروت بالشر والدوخة لعبت عليا، وهو كمل الكياس وما عبرنيش. دخل الثنية العربي حتى خلطنا للدار. زمر خرجت عمتي وأمال يجروا. مرحبا بيكم، مرحبا، على سلامة بنيتي. هما يسلموا، أمال جت تعاون فيا باش نهبط، وهو دار جانا يجري. خلي عليك أمال، خلي تو أنا نهزها ونحطها في بلاصتها. بلاصتها حاضرة وليدي، هانا ريقلناها لها. تكلمت عمتي. هزني في حملته ويديه كابسة عليا، قلبه يدق تحت وذني وريحته فاحت في خشمي، وحاجة فيا نبضت. أوخي أشومي شبيني زعمة، ماني دايخة وكرشي وجعتني، أكيد ما عنديش حاجة تنبض ولا تدق. وليت نتململ، نحب نتملص منه باش يسيبني، وهو زاد كبس عليا وتمتم في وذني، زاد دوخني. اقعد رايضة، مانيش باش ناكلك. رديت نوشوش له زاد. يكر راسك ان شاء الله، خلنا نرتاح منك. تبسم. لا هاني قاعد عند راسك، ما عندك وين تهرب مني. وزاد لعب لي حواجبه كيما نعمل ناب بلادة. طلع لي الكلبة بنت الكلب. حبيت نرد فاستي باش نتأكد. عمتي حضر لي الفطور، محمد مروح راهو. جاوب هو بالقوي. لا عمتي حضر لنا فطورنا الزوز، انا بايت مانيش مروح، وكان كتب عندي شانتي قرابي من هوني باش نولي نخدم ونروح لنا، كان ما تتقلقوش مني بالطبيعة. ردت عمتي. أخي مرحبا بولد خويا، أشومي هذا كلام هو؟ أيواه اتخذت عليك يا خدلج. يا شومي هو باش يشد جنبنا هذا. قلت له هو يحط فيا على الفرش. يا شومك هذاك حد نيتك باش تولي تروح لدار عمتي؟ ما خزرليش وجاوبه هو خارج. لا نروح لدار أمي خديجة أمه. ودار لي وغمزني. أما هذا ما يمنعش إني نجي نطلع عليك كل يوم. عندك اعتراض؟ دورت وجهي ما نحبش نشوف. عندي، نا ما نحبش نشوفك ولا نحب نسمع بيك تدور في هالربط. خزر لي خزرة ما فهمتهاش، جتني درا كيفاش، مخلطة ذابلة وحزينة. ما نوعدكش أما نحاول. وخرج ونتنفست. يسخف ولا يمشي زمر. نحيت فولارتي وتمديت، نحب نرتح ظهري اللي وجعني. جت أمال جايبت لي الفطور. عمتي سلم راسها طيبت لي شوربة بالدجاج العربي وسلطة مشوية ملهلبة، أما خفت وانا ناكل فيها لمبت في حالة. قعدت أمولة بحذايا وبدت تبتبت. خدوج كيفاش تضربتي في كرشك؟ خزرت لها وقصيت على الماكلة. ليه عمتي ما قلت لكمش؟ قالت واحد ولد حرام حب يفك لك ساكك ودغرك وهرب. عينيا تحلوا على هالسيناريو منين جاباته. بهت أما ما حبيتش نظهر الأمال ووميت براسي أيه وسكت. وباللي حاولت تستدرجني من بعد بالحديث طفيتها. خرجت وعمتي جت قعدت بجنبي. الحمد لله على سلامتك بنيتي. يسلم راسك يا عمتي، هكا حكيتي حديث أخرى على ضربتي. شدت لي يديا وقالت لي بنيتي نمرت راجل كي يسمع بحقيقة اللي صار باش يعايرني برباية خويا وعيلتي، وما عاد يخلي لا من يجي منهم هنا ولا من يمشي لهم، وباش يولي يخون أي حد منهم. هذا حديث تفهميه كي تعرسي بنتي وتفهمي بلاصة النسب وبلاصة العيلة. تفهمتنا وعمتك باش نقولوا هكا الزوز. ربطت على ايدها وقلت لها اللي قلتيها ذاك هو عمتي، ربي بقي ستره على الجميع. امين اميمه. اسمعيني، لا ما نجمش نخلي وليد خويا يجي وما يجينيش، ولا راجلي ينبز ولا يطيح من نظره. نحبك تفهميني، وكان جاب حذانا ما تتناقروش عايش بنيتي. نعرف الباس تعدى عليك كبير، اما بنيتي يسترينا يسترك ربي. ما تخافيش عمتي، تو نحاول نتجنبه، واللي عملتي انتي مبروك. باستني وقامت. حليلي ديما المرأة مكسورة من راجل، أما بو ولا خو ولا نسيب، ديما تستر وتسوي باش تخرج بأخف الأضرار. نا مضرورة وهي زادة، وكل امرأة لحقها الظيم بسبب ظلم حد من العيلة. وقتاش يوفى هالظلم ووقتاش يتهز الراس من غير كسر ولا وجيعة. نستنى وقتاش نكمل قرايتي ونخدم برك باش نكسر كل القيود ونفرض ذاتي من غير لا قهر ولا ظلم ولا خوف. آية تعدوا أيامات نا شادة الدار وما نخرجش. هو نسمع بيه كان جا وطل سأله روح لدار أمه بعد ما يتعشى ولا يهز عشاه معاه، وساعات يبدا جاي متعشي من برا. الحق مرتاحة منه كي ما نشوفوش، أما ثم حاجة تاكل فيا على إني نستفزه، كيما الإدمان اللي يخلي الواحد لحمه يحك. نها كيكا صار لي نلوج كيفاش نسخسخو ولا ننبزو، أما شادة روحي ولاجمة رغبتي بالسيف، ونأكد لروحي ما نحبش نشوفه، ما نحبش. وجا النهار اللي باش نهز فيها وراقي لل lycée. عمرت باش نقرا حقوق في تونس في اول اختيار ليا. حضرت روحي باش نمشي وقلت الامال باش تمشي معايا. كيدتني باش نهبط وحدي ثنيه كامله لمحطه الكار وانا ما زلت موجوعه. حضرنا رواحنا وفطرنا وجينا خارجين، والكرهبه وقفت قدام الدار، وراجل عمتي خرج للثانيه وقف ورانا تنحنح وتكلم. ايا هاو محمد جا توا يوصلكم هو خير، هكا كانت هن عليكم، وزيد انتي ما زلتي تاعبه ها خديجه. ايا اخرجوا قدامي وهبطوني حتى انا معاكم فرد ضربه للثانيه، وساقنا قدامه كالنعجات. طلعنا والفم ساكت والقلب يعلم به كان ربي، وعمتي جفنها يرف ورا بعضه تغمز فيا باش ما نبين شي قدام الجماعة، قريب باش تفضحنا. حتى فاق بها عمي، اشبيكي همرا عينك تشطح هكاك؟ اخاي بحال قشه جت فيها، برو برو ربي يجيبكم في الصواب. نخزر المحمد كي ميل ال rétroviseur يثبت، طفيت ودرت نخزر في جهة اخرى. عمي هبط قدام الثانية والكرسي اللي قدام قعد فاضي. تلفت لنا، واحدة منكم تجي القدام. لا لا مرتاحين هكا، جاوبت نتسومم. مانيش شيفور عندك، ايجا من قدام بجنبك ما نقعدش، بري انت يا اموله. امال ما صدقت من الفرحة تنطرت جت بجنبه، خزر لي غزل غزل ولا اقعد، هذاك اللي ثم عندنا. دور ومشى ثنية كاملة وأمولة تجبد فيه بالهدرة وهو يجاوب فيها كلمة وقص. ظهر فادد وروحه في خشم، ونا عاملة روحي مولا الدار مش هنا. أيا وصلنا، هبطت من الكرهبة نزرب وأمال ورايا، فتو لا عيشك لا ميرسي. عيط لي بعد ما هبطت وسكر كرهبته، تلفت له جبدني من فولارتي وخرني بالسيف عليا. تلفت له وقلت له اش تحب عندي توا؟ ماك وصلتنا برا، روح على روحك، ولا تحب تخلص في حق الركبة؟ بجدك تحكي ولا تتمقصص عليا؟ لا يا للا، حبيت نقولك هاني نستنى فيكم باش نروح بيكم. لا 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 مزية ليك، روح على روحك، نحنا مازلنا مطولين. لعن الشيطان وهو كاز على سنية باش يكسرهم. هاني نستنى، استنى هالدجاجة حتى يجيك القمح من باجة، اقعد مال. وخليته ومشيت. كي كملت ورجلت اموري ريت عيشوشة، قدمت باش نسلم عليها، قداش استحشتها الكلبة يا اخي. هزتني وحطتني وقحرت لي. اباي، شديتها من يديها ووقفتها. شبيكي هالطفلة؟ اباي في ساعة نسيتي عشرتنا والماء والملح على جال خوك؟ لا لا مشني على جال خويا، انا على حبق متاعي درتي لي بيه وزعما خذيتيه، وانا اللي مستامناتك على سري ونحكي لك عليه من دون الرجالة الكل، ما لقيتي من تاخذي كان هو، هانو حتى هو خلاها بيك وقعدتي ضحكه بين الناس. يا حليلي كنت نعقل، ربي جاب لي في من فش غيظي اللي ضيق. وشديتها من خناقها الرج فيها رجال، وهي مي رقيقه مسبوعه تنفخ عليها الطير، ونشر عيدي ونصرفقها بين عينيها، نظن البرق العج قدامها حتى ترهوجت وقريب الدوخ. لعنة الله عليك والله لا تحشمي، وهذا نقول صاحبتي وكلينا ماء وملح مع بعضنا، تفوه عليك يا كلبة الكلاب، كلبة رجال ما تسواش. وندزها نجيبها مفروشة قدام اللي في ال lycée الكل، لا عاش ولا كان من يطيح لي كرامتي ولا يذلني. خليتها فرجة قدام الناس الكل وبردت قلبي فيها ومشيت. فزت تنفض في دبشها ونا درت ماشية وأمال بجنبي تضحك وتوتوتلي، يعطيك عزاء بحال قضيتي لها على مستقبلها. لا فزت. ونخزر المحمد متكي على الكرهبة لابس lunettes وما باين من عينيه شيء. لحظة وريته عايط، خديجة رد بالك، وهي ذراهي عايشة قامت وجت خالطة عليا باش تضربني بحجرة. بعدت كي نبهني محمد وهو جاني يجري، جت الحجرة اللي رمتها في رجله هو زعما كسرتها له. ضربت عصفورين بحجرة واحدة والكلبة جايتني وزيدت تعيط، شكون كلبة الرجال؟ نا ولا انتي؟ عاد انتي ماضيك يشهد، وزيد هاللي جايباته معاك يستنى فيك البرة يوري بوضوح شكونك انتي. ما زلت ما رديتش باش نتكلم، ومحمد برغم وجيعته مني وقفلها وصبعه في وجهها وتكلم، انا ولد عمها ومش اي راجل، وبنت عمي اشرف مش شرف. في قابل توا نهزك للمركز ونشهد عليك اصحابك في قضية قذف محسنة وتتوقف وتشد الحبس. في دك حلين، يا اما تعتذر لها توا وقدام الناس الكل، يا توا نكلم لك الحاكم يجي يهزك وتتفض غادي. هيا اش قلت؟ دخلت بعضها وولت ترقلب كلها وتلامذة ملمومين حظب علينا. دنكست راسها وتكلمت بالشوي، سامحيني خديجة، ودارت مشت ذليلة قدامهم الكل. إيه فيها. تلفت لي محمد ودوح راسه، عركة متاع نساء في حمام، توا هذه عمايل والناس تتفرج فيكم. أنا في بالي الحشمة متسمية على بنات الريف، شوف أمال بحذاك كيفاه عاقلة. قحرت له ملا نبزع طهالي كأني ريحة الأنوثة ما نكسبهاش. لملمت روحي وصلبت طولي واستعديت باش ننبزو. لا لها حناني، الحشمة ننساها نام على اللي يتطاول عليا، وانت أدرى واحد بالشي هذا. بلع ضربة واحدة أعطيتها له لا تقرأ لا تكتب ويوزع، ما ينجمش يتكلم عاد قدام أمال البد. طلعنا بسكات وروحنا كل واحد على حسابه. هبطنا ودار روح من غير لا سلام ولا كلام، حتى حاولت عمتي تشده باش يقعد يفطر ما حبش، ريح السد في باله بكلمة ولا بأي تصرف باش يخليني نغير نظرتي ليه. والله لا نخلي فرصة إلا ما ننبزو فيها، وحتى إذا ما نجمتش بالفعل على الأقل لساني يقضي. هلا ما لاش عطانا ربي لسان، قولوا لا لا ترهب نويت. أمال ما قصرتش، حكيت لعمتي اللي صار الكل واللي لمتني كيفاش نضرب الطفلة قدام الناس. باللي يكون مشي باش تفهم مبرراتي، وحد ما يفهمش معناها حد كي يعفس على جرحك اش ينجم يحير فيك. ما يحس بالجمرة كان اللي يعفس عليها. خزنت روحي ايامات في الدار نستنى في نتيجة التوجيه متاعي، حتى قالت لي امال نهار راني فديت من الدار اخدلش، هيا نخرجوا. مش باش يخلوني نمشي وحدي، اما كي نبدا انا وياك ما يقولوا شيء. ما عيني في خروجها امال، وما نحب نشوف حتى منظر. هيا بركة نسرحوا ساقينا في الثانية، ما نشوفوا حد وما يشوفنا حد. كركرتني بالسيف عليا، خرجنا. ريحة الجبل ملت الروارية وريحة الشيح والمردقوش، محلاها الريحة يا وم حن. التبسيمة ترسمت على فمي من غير ما نشعر. أمال تتحدث ونامشني فارزة فاش تقول. الخضار قدامي واللوز يدرجح في أغصان وقريب يطيب، والهواء ريحته ترد الروح وتشفي النفس العليلة. غمضت عينيا وسرحت نتفكر في أمه وسرحتنا بالنعجات مع بعضنا. حليتهم ونخزر الواحد جاي شيرتنا من ورا دور الهندي. هاو مراد هذا، الله لا تربحه، ش عنده مازال يقول. درت باش نمشي وهو عيط لي، خديجة بربي استنى عندي ما نقولك. كملت نمشي وما تلفتلوش، ونخزر المحمد مقابلني جاي يكوع ويقحرلنا. أبك أبك ختمت يا بن عروس.